خلينا بقى نتكلم عن حدود الخصوصية في بعض الدول الغربية واصلة لفين. ناس كتير جدا معروف عنها ان هي في نومها بتعاني من مشاكل في اللحمية في المناخير، فبيبقى في صوت عالي لنفسها وهم نايمين، يعني بيتنفسوا. لكن واضح ان الموضوع ده مختلف جدا في كندا، لان قصة الصوت المرتفع ده اثناء النوم كان قضية في المحكمة لسيدة مقيمة في عمارة وهي نايمه، يعني عندها الموضوع بتاع اللحميه ده طبعا زايد قوي ومسمع الجيران ومسمع الجيران. فلما سمع الجيران كتبوا لها ورقه وعلقوها على باب بيتها: لو سمحتي روحي لدكتور وتعالجي. وجابوا لها بعد كده علبتين دواء علشان تقلل الصوت ده شويه او تعالج اللي هو الخلل اللي بيبقى موجود ده في انت مكسوفه عشان هي بنت جميله رقيقه. انا بقول الشخير الشخير يا جماعه، هو اللفظ اللي احنا بقالنا ساعه بنحاول نلف حواليه التعريف بس عشان يبقى الموضوع مفهوم لكم. بس هي اعتبرت ان ده طبعا اعتداء عليها وعلى حريتها الشخصيه واساءه ليهم، يعني واساءت طبعا ليهم، ورفعت ضدهم قضيه. القضيه فضلت متداوله في المحاكم لمده سنتين. شوفوا قد ايه يا جماعه الموضوع حساس لدرجه انه يعني لغايه ما القاضي حكم بقى ان هي اللي غلطانه، وان اللي بتعمله مش حريه شخصيه، ولكن ده امر بيضايق الناس اللي حواليك، وان طلبهم كان طبيعي، وامرها يعني بحكم القضاء امر قضائي ان هي لازم تروح لدكتور عشان تعالج المشكله دي. طبعا احنا مش عارفين ليه الناس ممكن تتعرض للحاله دي، وليه في مستويات اعلى من غيرها في الاصوات، يعني في ليفل